شوف les Africains شنو كيديروا هنا عندهم. شوف فهاد الحي تاع الازهر في الولفه. بغيت الناس الصراحة اللي ساكنين في هاد الحي هذا يوثقوا لينا، زعما ياكدوا لينا في الكومونتيرات واش هادشي هذا عادي، واش لقيتو شي حل مع هاد الناس ولا الناس راه لا يعقل. شوف التخريب اللي واصل ليه تمايا، كيفاش كتكرفسوا على محلات تاع الناس. شوف الوضع الحالي، قال لك شوف تمشيو تيباتوا ليهم تمايا في التحت. هادشي راه غيدير لكم شي مصيبة الناس الساكنة تاع هاد الحي هذا. هادشي راه ما خاصكم توقفوا هاد الناس على حدهم. هاد les Africains راه يديروا لكم مشكل. شوف راه عرفتي راه دايرين بحال شي فيروس، راه كيبقاو كينتشروا وكيخربوا. ما فهمتش. شوف هذا شنو كيديروا هاد الناس هادو هنا. شوف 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 العفن الوسخ. راه المشكلة هادي شنو هي؟ راه هذا راه كراج، راه هرسوا الكراج. ها هو الكراج فين محطوط، هرسوه ودخلوا لداخل، دخلوا لداخل داروا ما بغاو، فهمتي؟ استوطنوا تمايا وسير انت خرجهم من الليل. شتيها هرسوا الكراج، شتيه؟ ما عرفت على الله باش هرسوا هاد العجب هذا، هرسوه. اما يلاه جاو je pense مالين المحل جاو كي شتي راه كاين هذا شي معلم هذا واقع جاو بيردوا الكراجات في بلاصتو. شتي هما جاو واقيلا بيردوا داك.